السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا بكم اخواني في السيري ديال لا سيميولوجي ريسبيراتوار. هاد السيري اللي غادي نشوفوا فيها ان شاء الله 17 سيمبتوم اللي هما على التوالي: لاتو، ليكسبكتوراسيون، ليموبتيزي، لا فوميك، لا ديسبني، لا بوليبني، لا براديبني، لورتوبني، لابني، لو كورناج، لو تيراج، لو ريتم سبيسيو، les douleurs thoraciques, la cyanose, l'hypocratisme digital, les troubles de la voix et bien sûr l'épistaxis. ونبداو باول سيمبتوم معنا اللي هو لاتو. بلا تعطال وبلا ما نفصلوا لكم اكثر غادي ندخلوا نشوفوا لا ديفينيسيون ديال لاتو شنو هي. قال لك سي une brutale et brillante expiration volontaire ou non. La toux est un réflexe ou un acte volontaire qui a pour résultat d'expulser l'air et dans certains cas les corps étrangers contenus dans les voies respiratoires. نتمنى نكون ما ضربتش عليك. رد معايا البر غادي نشرح لك الديفينيسيون لان راه سهله بزاف. فقال لك بكل بساطه هاد لا تو هي السعال بشكل مختصر، الترجمه ديالها العربيه تفصيلا فهي واحد الزفير اللي فجائي وشديد، يقدر يكون ارادي يقدر يكون غير ارادي. وقال لك عاوتاني لا تو يتان ريفلكس كنعنيو عمل لا ارادي، و ان اكت فولونتير يعني عمل ارادي، يقدر يكون ريفلكس يقدر يكون اكت فولونتير كي ا بور ريزولتا ديكسبلوزيو لير، يعني اللي غادي يقدر انه يطرد لنا الهواء من الشعاب الهوائيه او ربما محاوله اخراج جسم غريب عالق في الجهاز التنفسي، يعني يقدر اكسبلوزي لنا لير من لي فوا ريسبيراتوار، وفي سيغتان كا يقدر يكسبلوزي لنا لو كور اترونجي، شي كور اترونجي من لي فوا ريسبيراتوار. بحال دابا فاش نتا كتاكل شي حاجه او مومون ديال لاليمونطاسيون يعني ديال الماكله دوز ليك شي حاجه لداك تخاشي يعني لا فوا ريسبيراتوار، وكتبدا دير واحد لاتو واحد الكحه اللي كتحاول ولا كيحاول من خلالها الجسم ديالك يخرج داك لو كور اترونجي. داكور، هذه هي لاتو بكل بساطه وسهله مهله. قال لك لاتو تقدر تجينا في بزاف ديال الاشكال ديال لي فورم وبزاف ديال الصفات والخصائص ديال لي كاركتيرستيك، ونعطيكم امثله من هاد لي فورم هادو ديال لاتو. فاول تيب معنا هو لاتو سيش. قال لك لاتو سيش كتجي بريف نون سويفي ديكسبكتوراسيون وهي امبرودكتيف. Lorsqu'elle est fréquente, elle peut fatiguer le malade, empêcher de dormir. اشنو كاين هادشي هذا؟ كيعني ان هاد لاتو يعني هاد السؤال وجيز وغير منتج. كيفاش غير منتج؟ غير منتج انه لا يسبب في افرازات لعابيه ولا مخاطيه، وهذا النوع من السؤال موجود بكثره ويسبب اعياء شديد للمريض ولا يتركه ابدا ينام يعني نوم هانئ. داكوغ، فلاتو سيش باينه. دابا نشوفوا التيب الثاني اللي هو لاتو غراس. لاتو غراس قال لك برودكتيف سويفي ديكسبكتوراسيون بلو او موان ابوندونت، وهي كتتميز بليميديتي يعني تو هوميد. قال لك سي اون تو اتود elle permet de l'évacuation du contenu de l'arbre bronchique. هو اشنو كيعني هادشي هذا؟ كيعني بان هاد لاتو هاد لي تيب هذا هو العكس ديال التيب الاول اللي هو لاتو سيش. داكوغ، وهو واحد السؤال اللي رطب لا يزعج المريض كما تزعجه ديك السؤال الجاف اللي هو لاتو سيش، وايضا هو مساعد لانه يقوم باخراج كل داك المخاط يعني ديك الميوكوس، داك المخاط اللي كاين كما كتشوفوا دابا في الصوره على اليمين، هذاك المخاط اللي محاط في الباروا ديال لي فوا ولا ديال لاربر برونشيك الفوا ريسبيراتوار كنسميوه الميوكوس. فالدور ديال هاد لاتو هذا هو كيخرج لنا ديك الميوكوس من ديك لاربر برونشيك ولا من ديك الفوا ريسبيراتوار على الاكستيريور يعني عبر الفم ولا عبر الانف. داكوغ، دابا كنظن بان هاد لي دو تيب راهم باينين وساهلين. دابا نشوفوا التيب الثالث اللي هو لاتو اللي كتسمى لاتو كانتوز. هاد لاتو اي ديت بار كانت lorsqu'elle se présente sous forme de série et bien sûr au point parfois d'en couper la respiration, et il peut être sèche ou grasse et même accompagné de sang en cas de tuberculose ou cas de certaines infections bactériennes, et sera caractérisé par des chatouillements au fond de la gorge. واشنو كاينين كيكون هذا النوع مهم. علاش مهم لانك صعيب تفرق بينه وبين انواع واحده اخرين، صعيب تعرف بان فريمون هذا الانسان هذا كيتشكى من هذا لاتو هذا. باش تعرف خصك تركز معايا. داكوغ، لان المميزات الكاركتيرستيك ديال هذا لاتو اولا كتميزنا بالنوبات دي كانت بيان سور دي سيري كيجيو دوك النوبات على شكل دي سير. كاين شي انسان كيجي عندكم كيبدا يكح بواحد الكحه ولا بواحد السؤال اللي شديد جدا، ولكن كيكح واحد البيريود وعاوتاني كيوقف وكيكح واحد نفس البيريود، كتكون بيناتهم واحد الفتره زمنيه محدده كتشكل لنا دي سيري. هذا هو هذا النوع بالضبط اللي كندويو عليه. فكما قلت لكم
السؤال ديالو كيكون على شكل سلسله من النوبات المتتاليه، وبعض الاحيان كيتسبب لنا في قطع النفس، وتقد تجي ساش وتقد تجي غراس داكوغ، وقد تجي معها لو سون يعني الدم في حاله تيبركلوز ولا في حاله ديزانفيكسيون بكتيريان التهابات البكتيريا. وايضا تقدر تسبب لينا ولا في اغلب الاحيان كتسبب لينا واحد الدغدغه، واحد شاتيومون في نيفو ديال لا غورج او فون د لا غورجيني داخل الحنجره. كنظن بان هذا النوع هو راه باين وباين بزاف. نمشيو للنوع الاخر، قال لك كيتسمى لاتو ايميتيزونت. وهاد لاتو ايميتيزونت هي سيتون تو كانتوز سويفي دو فوميسمون سو فوا دون لا كوكلوش. شنو كيعني هادشي هذا؟ راه ساهل. عرفتي لاتو اللي عدونا ليها اللي كتسمى كانتوز كتشدها نفسها هي وكتزيد عليها لي فوميسمون ابري. علاش؟ لان الشده ديال دوك النوبات ديال السؤال اللي كتجي لذاك المريض كتخليه يدير دي فوميسمون، فاش كيدير لي فوميسمون ما كتبقاش كتسمى لاتو كانتوز ولكن كتسمى لاتو ايميتيزونت. داكوغ الاخوان، سهله مالا. كاين نوع اخر اللي كيتسمى لاتو بيتونال. قال لك سيدي بان هاد لاتو سي اون تون دون لاكيل سون جوكستابوزي دو بروي ديستانك ديسونون اي بيان سور سيمultané. L'un grave et volué et l'autre aigu et cassé se voit chez les malades ayant une paralysie d'une corde vocale. هذا النوع من السؤال كيتميز ببروز صوتين متناقضين ومتزامنين. الاول كيكون حاد ومحجوب يعني كيتسمعش مزيان، والثاني عالي ومكسر كاسي. هذا النوع من السؤال عند مرضى لي باراليزي دون كورد فوكال يعني شلل الحبال الصوتيه ولا الحبل الصوتي. داكوغ، رد البال دابا لان الامور سهله. قال لي كاين واحد لاتو واحده اخرى كتسمى لاتو غوك. هذه سي تو ابويونت سوفوا اون كا ديال لاغانجيت. هذا النوع من السؤال نباحي يعني كان داك الشخص كيمثل النباح ديال لو شيان. داكوغ، يرى في الحاله ديال لاغانجيت، اي لاغانجيت الالتهاب ديال لارنكس كتعرفوا كاملين. فهاد لاتو كتسمى لاتو ايتانت. سي اون تو فولوي se voit au cours de groupe. Ça fait il est appelé bien sûr عاوتاني نقدروا نسميوها faux groupe. هذه كتكون غالبا شي لي زونفون دو موان دو 5 ans داكوغ، قل من 5 سنين، وهي كتكون بسبب واحد لانفيكسيون فيرال توشون برينسيبالمون لو لارynx، يعني واحد لانفيكسيون اللي كتقيس لنا اللارynx بشكل رئيسي، اي بيان سور لي كورد فوكال ايضا. هاد لي زونفون اللي دوينا عليهم اللي كتقيسهم بزاف بريزونت اون تو كاركتيريزي كي ريسومبل كري دان فوك، يعني تقدر تميز لنا هاد لا تو بيان سور واحد الصريخ ديال الفقمه، اي بيان سور لابوامون ديال الشيان، وحتى بداك النباح ديال الكلب. يعني تقدر تجي بنفس الصوت ديال النباح ديال الكلب، تقدر تجي بنفس الصوت ديال الصريخ ديال داك الفقمه. بكلا الحالتين كنشكو في هاد لا تو اللي كنسميناها ايتان. cette تو بيان سور est associé à une voix plus rock et éteinte. يعني غالبا هاد لاتو كتكون مصحوبه بواحد الصوت، يعني واحد بري لاتو كتكون مصحوبه بواحد الصوت اللي مكتوم جدا. داكوغ، فهذه هي لاتو ايتانت. ردوا البال هاد لي كاركتيرستيك، حاولوا انكم تجمعوهم وتستفهم في دماغكم. لي زونفون الصوت اللي كتشبه ليه، اي بيان سور لي زوتر كاركتيرستيك بحال لي كتجي عند سبب لي انفيكسيون فيرال اللي كتقيس لنا اللارynx ولي كورد فوكال. هاد لي كاركتيرستيك كاملين جمعتوهم غادي تقدروا تشخصوا هاد لاتو عند شي واحد فريمون تو سامبلومون بشكل اللي سهل بزاف. داكوغ، فكنتمنى من الله تكون امور باينه. دابا كنظن باننا شفنا البليبار ديال لي تيب ديال هاد لي تو اللي كاينين عندنا اون جينيرال. دابا نقدروا نمشيو نشوفوا الاسباب، رغم اننا شفنا بعض الاسباب وحنا كندويو على لي ديفينيسيون ديال هاد لي تيب، بحال بيان سور هاد لارنجيت اللي شفنا، بحال بيان سور لانفيكسيون ديال لي كورد فوكال اكسيتيرا. بينما دابا غادي نشوفوهم بشكل تفصيلي شويه وغادي نعطيو دوك الاسباب. اول اسباب عندنا متعلقه بالفارنجي، فكتكون عندنا فارنجيت اغو كرونيك، اي التهاب الفارنكس يقدر يكون حاد ويقدر يكون مزمن. ايضا عندنا اسباب متعلقه باللارynx سيتادير لارنجي، وتقدر تكون عندنا لارنجيت او تيمور دو لارynx، يعني التهاب في اللارynx ولا ورم في اللارynx، ويقدر يدير لنا لاتو. هادو بجوج بهم يقدروا يديروا لنا حتى هما لاتو. عندنا اسباب متعلقه بتوسكي برونشيك، بحال دابا كندويو على برونشيت اللي هي التهاب الشعب الهوائيه، وكندويو على ديلاتاسيون ديال لي برونش دي دي بي اي توسع الشعب الهوائيه، ونقدروا ندويو على كونسير برونشيك. داكوغ، يعني كونسير برونشيك راه معروف. نقدروا ندويو عاوتاني على اسباب متعلقه بتوسكي بيلمونير رئوي، بحال لي بنوموباتي اغو كرونيك،
لي بنوموباتي الا مشيتو شفتو الديفينيسيون ديالها راه هي انفيكسيون ايغي دي بومون دي ان ميكروب. شنو كتعني بالعربيه بالشرح ديالها البسيط؟ هي واحد لانفيكسيون اللي كتقيس لنا لي بومون ديالنا، يعني الرئتين ديالنا، كيكون السبب ديالها واحد الميكروب، ولا يقدر يكون واحد الفيروس سبونجي، ولا واحد البكتيري يقدر يدير لنا هاد البنومو. الامور باين، يقدر تكون عندنا هاد الموباتي ايغي وتقدر تكون عندنا كرونيك. في كاع الحالات يعني ايغي ولا كرونيك راه تقدر تعطينا لاتو، امور باينه. عندنا عاوتاني تو سكي بلورال متعلق لنا بالبلورال، فإلا كانت السبب ديالها بلورال كتكون واحد لاتو سيش كي ديكلونش باغ دي شونجمون دو بوزيسيون، يعني كتكون واحد السؤال اللي هو جاف وكيديكلونشا، يعني كيتفاعل بسبب واحد التغيير في الوضعيه ديال المريض. داكوغ. ويقدر يكون عندنا ايضا ميدياستينال، والميدياستينال بيان سور هاد الحوايج اللي كندويو الميدياستان البلورال اكسيتيرا هادو بيان سور دوينا اليوم في السيستيم ريسبيراتوار. الناس اللي ما شافوش السيستيم ريسبيراتوار خصهم يشوفوه باش يعرفوا هادشي هذا ويعرفوا الشكل ديالو وفين كيكون بالضبط، وباش يقدروا يتبعوا معنا بشكل جيد. في الميدياستان كتكون عندنا واحد لا توساج كي دون لي كاتيبيك، داكور، اي كانتوز هادي دوينا عليها قبيله، داكور. وكتكون عندنا الا كان عندنا تيومور ديال الميدياستان، يعني هاد لا توساج واللي تقدر تكون عندنا حتى كانتوز. كتكون عندنا الا كان عندنا واحد تيمور في الميدياستان بيان سور بيريكارديت. تيمور في الميدياستان راه عارفينه، ورم في الميدياستان، داكور. والبيريكارديت هي واحد لانفيكسيون كاينه في واحد البلاصه اللي كتسمى البيريكارد. الامور لحد هنايا كنظن بانها واضحه، وكنظن بانكم فهمتوا تو سكي ريلاسيونيل افيك سيت كور لي ولا تو. وهاد السيمبتوم هذا كنظن باننا عرفنا عليه لو بلوبار ديال لي زانفورماسيون اللي خصنا نعرفو هادشي كامل. وايضا الا كانت عندكم تساؤلات كونسيرنون لا تو ولا شي حاجه ما فهمتوهاش ولا شي حاجه غلطنا فيها، حاولوا انكم تصححوا لنا في لي كومونتير. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا بالشكل المطلوب، ونقدروا حنايا الله سبحانه وتعالى وفقنا ان نوصل لكم المعلومه بالشكل المطلوب للافهام ديالكم. كنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق في حياتكم. ما تنساوناش من صالح دعائكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.